عايزين نلخص موضوع الفيروس ده اللي من دول. ايه حكاية الفيروس اللي من دول؟ فاكرين ايام انفلونزا الطيور زمان لما كانت في 2005؟ كانت اكتر الناس المربية كانوا يقعدوا يقولوا لها يخوفوها، دي الفراخ دي هتموت، الفراخ دي هتنقل الامراض للناس، والناس هتموت، ولو حد تعب وراح المستشفى ده عنده انفلونزا الطيور. وكان المحلات طبعا اللي هي بتاعت الفراخ كلها اتقفلت، واللي عنده في كام فرخة في البيت طبعا يتبقى ذبحها. طب ليه بقى كانوا عملوا كل ده؟ كان في صفقة فراخ كانت جاية مجمدة من مستوردة من بره، وهم عايزين يخلصوها. وفعلا كانت الناس ما بتاكلش الفراخ الحية وبياخدوا الفراخ المجمدة. وبعد ما خلصت الفراخ المجمدة ديت خلاص الصفقة خلصت، كله بقى دلوقتي بقى رجع للفراخ تاني، والفراخ انفلونزا خلاص راحت وبقت الدنيا كلها تمام. ده لو كانت في فرخة بتبيض ومثلا فيها نقطة دم مثلا ولا حاجة، لا دي الفراخ دي فيها انفلونزا وما حدش ياكلها ويذبحها على طول. فهي كده.